مو نهاية العالم لما واحد عنده قصر نظر وعنده astigmatism عالي مثلا، سمك القرنية ما يتحمل، وإنما بداية حياة. راح نوضح لكم هذا الشيء من خلال زراعتنا وتوفيرنا العدسات ال ICL، ال Visian ICL الامريكية المنشا من شركة ستار الامريكيه، وراح وياكم نكون خطوة بخطوة بهاي التوضيح هاي العمليات، وشقد هاي العمليات simple وسهلة ان شاء الله على المريض. حتى التخدير مالتها راح يكون تخدير سطحي فقط قطرات، وراح نشوف تجربه المرضى بهذا الشيء. احنا الحمد لله مشتغلين عندها المئات من هاي خلال من 2012 لحد الان، خلال هاي ال 12 سنة مشتغلين مئات من هاي العدسات، وتجربه المرضى راح تكون لكم فد معيار كلش مهم. اكيدا يعني راح نكون وياكم خطوة بخطوة بهاي العمليات.